السلام عليكم العائلة، نتمنى الله تكون على خير وبخير وبقيتوا معايا. اليوم نعدل معاكم ان شاء الله الفيديو البقوله. المهم البقوله على عزيزه على اي واحد. دابا حنا الله دا يجبنا الله في البادية عندنا البقول شبعناه، فهمتي، طالعنا في راسنا. ولكن ملي نشوف في المدينة والله الا كنشوف الناس تبارك الله متعجب فيهم، عندهم بقوله عزيزه هي المفضلة في الاكلة. المهم هانتم كتشوفوا معايا غنتنزهوا شويش ونوريكم الطبيعة والدنيا خضرا تبارك الله ما شاء الله. المهم وعاد الساعة نوالو على البقوله فين هي. المهم عندنا بقوله في الغرسه موجودة، ولكن شطبه هنا وشطبه هنا. المهم كل وحده فين غنزيدو نقطعوا اسرى والجورنين وشنو سميتو وردال وحميطه وبقرد الحر. المهم هادم كامل غنقطعو منهم شوية شوية. المهم بقيتو معايا راني غنمشي نقطع وساعة نرجع معاكم. راني ما نقدرش الكاميرا يديري صور والشفره كنقطع بها، عندي موس كنقطع بها البقول. المهم غنبقى شتيتو عندنا ابوين مزروعين تما وعندنا، وغنمشي نقطع منهم شويش ونقالي عندنا شي نقالي د البربه ود الجعده تما عندنا. والله نمشي نقطع البقوله. ايوا ديك الساعة نجيها البربه فين هي وابوين. هذه هي الغرسه اللي غندخل نبقى منها. ايوا عندنا قزبور وعندنا معدنوس. المهم عندنا عين قليل داكشي هذاك نعدلو في هذا الموطع هذا. ها انتم كتشوفوا معايا هاد البقوله، ها هما البقول الحر، ها هما مدورين. هاد هما البقول الحر عندنا حنايا. والقزبور ها هو نقليد القزبور تبارك الله. ايوا غنقطعو كلشي، غنقطعو شويش منه البقوله. ها البقول الحر، ها شوف تبارك الله قداش فوسطاوين مغروسين، فوسطاوين لاقحين، يشهيو تبارك الله. ونقطع السلج ونقطعو حمايض. المهم ها البربه فين هي. وهنايا عاوتاني الشعير عندنا كنقطعوه كنديوه الحولي في وسط الرواء. ايوا عندنا الجداد هما كيشمشوا عاوتاني جليودات بلديا. ها تبارك الله شحال دابا وين كنقولوا لهم حنا اباب، والعروبيه كيقولوا لهم الداخلية كيقولوا لهم الفول. ايوا نتوما كتشوفوا معانا الخضوره والطبيعة، الطبيعة ونزاهه يا ربيعة. ساروا معايا. هذه هنايا عندنا الليمونه مهروسه، وهنايا عندنا الورد. ايوا نتوما كتشوفوا معانا. شوف تبارك الله ابوين بداو ينوروا دابا، ابوين ما يكونوا يعملوا الزهر هيدا ما خصنيش يتخنوا في وسط منهم. وانا اللومه عاد حلالت لي نقطع البقول. ها انتم كتشوفوا معايا شو الدنيا تبارك الله مخضره. غنقطع حميد، هذا حميضه كتعطي المذاق ما خصكش عيد كتصرف فيها، كتعطي واحد المذاق مزيون في البقول. ولكن ما خصوش كتصرف فيها بزاف، حيتاش كيجيو البقول رطبين بزاف وكيجيو حمومتين شويش. وهذه غنقطع وردال، ها هي شطبه وردال في يدي. ها انتم كتشوفوا تبارك الله انا قطعت الخير، ها هما عندي وردال وحميد هنا في يدي، والسلج انا غنقطعو. المهم غنشارك تبارك الله. شوف شحال بكل قطعت دابا تبارك الله. غنخسلم وغنقيهم وغنخسلم مزيان، غنخسلم غنعطيهم حقهم في الغسيل تبارك الله ما شاء الله. تيبقوا المصافين. بقاو معايا ان شاء الله حتى النهاية ونكملوا الفيديو معنا دقه بدقة حتى النهاية ان شاء الله. واحنا رجعنا نساليو معاكم ونكملوا معاكم الفيديو ان شاء الله. انتم كتشوفوني كنغسل وننزل. هذا اسرع عندي، ها هي هذه كتشوفوا اسرع كل البقوله والسميه ديالها. المهم انتم كتشوفوا البقوله ديالي دابا غسلتها في هذا هنايا في هذا الماء هذا، وزدت عاودتها في ماء اخرين. شوف تبارك الله حميط باقي فتي غزال تشتها تبقى. المهم عاوزين نعاودو الغسله الثالثة. المهم تنغسلهم اربعة الخصلات دابا تشوفوا هذا ما يبانو صافي شديدو، وباقي عاوزين نغسلهم الثالثة خصلة الاخريه. ها انتم كتشوفوا الريوس ديالهم كيبقاو غزالين مغسولين. ايوا دابا انا غسلتهم وساليتهم. دابا ان شاء الله غنجي نقصص معاكم، غنعمل هاد القصريه هيدا وغنبقى نقصص فيها باش حتى حاجة ما تضيع تبارك الله. لا اول بقول غنعدلهم عزازين عندي، خصني حتى حاجة ما يضيع منهم. والمهم ان شاء الله وغنمشي نشعل الكانون وغنعمل ما يطيبوا على الكانون، وغنقي الكسكاس ديالي يتبخر. ايوا كنعمر فيها البقول تنعمرو ان شاء الله. المهم بقاو معايا دابا نقصص، ملي نقصص نعمر هاد القصريه، ايوا ديك الساعة نرجع معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم المتابعين ديالي، المتابعين ديالي الاوفياء، تنساولي شي like، ما تنساولي شي abonner. ودابا انا ساليت بالتقصيص هذا ان شاء الله، ساليت كامل بالتقصيص عمرت. ما تسمحوا لي ما طولتي معاكم الفيديو. دابا نشعل العافية، انتم كتشوفوا معايا ضروري ما نشعل العافية هيدا وغنطيبهم على الكانون هذا بكل ان شاء الله. وها الكسكاس ديالي عمر كيبخر، كيبخروا كيجيو مبخرين احسن ما مطيبين في الماء. انا حيتاش كتعجبني نعمل اش كيقولوا البرمة، كنقولوا لها البرمة، وكنعملوا الكسكاس. ايوا كنعملوها يبخر. دابا ها هي الشرموله ديالي اللي نعدل فيها البقوله ديالي، الشرموله عندي معدله. عندي هنايا الثوم ديك الثوم خضرا ماشي الثوم يابسة. المهم وعملت هنايا، عملت الزيت، ايوا وعملت الزيتون وهاد السودانية فلفلات حارين كنقولوا لهم حنايا، ما كنحيدهم. وعملت هنايا الكيمون والملاح والفلفل الاحمر. ايوا ان شاء الله وما غنطيب هاد بكلها، هما دابا طايبين. دابا انا تبارك الله طايبين ما شاء الله. غنزلهم وغنزل الطاجين ديالي تبارك الله يتشحر على هذا المجمر. المهم دابا غنرجع. العيال ضروري خصهم الفريد، ما عيبغوش ياكلوا لي الورد دابا مفشين، غنقلي لهم الفريد، بغاو ياكلوا الفريد غنزل لهم الفريد. والمهم حنا غنتغداو بقوله ان شاء الله اليوم. المهم هانتوما كتشوفوا معايا دابا. المهم ساليت الفريد ديالي بقلي، ساليت البقوله ديالي طيبتها. دابا غنشحر هاد التشحير هاد البقول كنقولوا حنايا. عملت لها الزيتون، هانتوما كتشوفوا يا الحباب وكيجيو يا سلام يا سلام يا سلام، واحد المذاق وواحد اللذة. سمحوا لي ما شاهدتكمش بهاد البقوله. اي والله زعما هذا البقول ان شاء الله يشهي على الجمر تبارك الله، على العافية، على الكانون، تتمنى تذوقهم. شو تبارك الله كيف كيبانوا طيبين. ايوا دابا انا شحرت الشحيره ديالي، انا شحرت الدغميره ديال البقوله. ايوا دابا غنعمل هاد البقول. المهم كما قلت اليوم الحباب ديالي، المهم هانتوما كتشوفوا البقوله ديالي كتشحر. ايوا ان شاء الله ما غنشحرها مزيان كيفاش ما قلت لكم على هذا الكانون. وانا كنخلط، هانتوما كتشوفوني كنخلط كنطيسم المهم دابا غنساليهم ان شاء الله، راهم تشحروا على حقكم وعلى الخاطر ديالهم. ودابا راني غنزلم وغنزوق لهم هاد الزيتونه هايدا. ايوا ما تنساوليش ال like، ما تنساوليش abonner، وخليو لي التعليق ديالكم. وشكرا بزاف على هاد التعليق وعلى هاد abonner، وكنتمنىكم تعملوا لي التعليق.